السلام عليكم البنات، مرحبا بكم عندي في لاشين نونو ترونش. هاد لاشين جديده اللي فيها بليزيوغ اكتيفيتي، منها ميم لا كويزين حتى هي تنديرها بالنسبه لي غوبا. الوغ اليوم باغي ندير واحد التجربه بالنسبه لي اول مره غادي نجربها. بيتيت بزاف تاع البنات جربوها، مي ما يعني بصراحه انا باقا ما شفتش لي ريزولطا ديالهم. هو بريباراسيون ديال المسمن. المسمن اللي تنعرفوه حنا كاملين، يعني في لا بريباراسيون، في العجين، في الدليك، فيه الدكراس، فيه بزاف تاع الحوايج. مي البروبليم ماشي في المسمن، البروبليم بغيت نعرف انا واش ميسيو كويزين اللي كابابل دو فير المسمن اللي حنا تنتعذبوا فيه. الوغ البنات، واش نتوما كابابل تبعوا معنا الخطوات اللي جايه باش ميسيو كويزين واش كابابل باش يدير المسمن اللي حنا تنعرفوه؟ الوغ تبعوا معايا ونشوفوا لي ريزولطا. علي اتوتا لا. الوغ البنات غادي نبداو. ديجا غادي ندير تقريبا واحد 1 كيلو ديال لا السمول. ولكن كناخذ هاد لا السمول هادي ديال هاد لا فواتور روج، لا السمول اكسترا فين. نخدم بها غير هي بالنسبه سورتو بالنسبه للمسمى باش تخرج لي واحد الريزولطا تكون مزيانه. الوغ غادي ندير 1 كيلو 1 كيلو. غادي نشوف 1 كيلو، ما عرفتش واش فريمون 1 كيلو واش مسيو كويزين الى غيف باش يصاوبها يدلكها مزيان. اون فا فوار ها باسكو 1 كيلو سي با بوكو. دابا تندير دايره الميزان وتنعبر واش فريمون ها وي واش يبان لكم. نشوفوا هكا، نزيد عاود. دابا وصلنا ل 800 غرام تقريبا باش نديرو 1 كيلو. غنشوفوا فين وصلنا. 1 كيلو presque فوالا. كنا في 1 كيلو 15 غرام. الوغ درت لا السمول في البول ميكسور. غادي ندير الملحه فوالا. اي ابري غادي ندير الماء. درت ديجا شي شويه في الاول باش ما تلصقش لو فون فرانشمون. اذا دابا انا غادي ندير الغطاء فيها اي غادي ندوزو فوالا. مي دو بال غادي بون شوف ندير غير واحد شويه هكذا. ندير نيفو 3 شبا. غادي نشوفوا اشنو غادي يعطينا. نزيدو الماء دوسمون شويه بشويه. نشوفوا باسكو سي فري فواحد لي فيديو سمعت شي بنات اللي داروا شي وصفه ديال باتا بيتزا والغوبو اسمي سور شوفي. الوغ جو سي با نجرب. نزيدو الماء. انا دابا غير تنزيد الماء فرانشمون. درت ابوبري 1 لتر. درت 1 لتر وغادي نشوفوا واش 1 لتر بالنسبه ل 1 كيلو. هاي في شوفوا باسكو ما درتش بزاف تاع درت كيلكو سكوند. فوالا جو راجوت انكور دو لو. ها نزيدو الماء عاود باسكو ماشي سيرتو لا سمون تتبغي الخدمه بزاف. تتبغي بزاف الخدمه، يعني خصنا نعطيوها الوقت ديالها. غادي ندير واحد شحال. alors j'ai fait 2 minutes 2 minutes 2 et après je fais aussi le vitesse 3.
Allez. نشوفوا اشنو غادي يوقع. اجوا معايا. الوغ البنات تيخدم بون دابا وقف. الوغ جو ريفير ها. الوغ البنات لا تكستور ديال لا بات فرانشمون با مال. الوغ شوفوا كيفاش دايره صافا. مي خاصها جوست تدليك ها، خاصها غير تدلك مزيان ها. غادي نعاودوا البروغرام، غنديرها واحد 5 مينوت ونخليها تدلك مزيان. يا ابري نرجعوا باش نشوفوا لا ريزولتا كيفاش لاباط كيفاش غادي تولي. الي ا تو سويت ها. غير واحد الملاحظه البنات شفتها. الوغ لو روبو تي يمالاكس او ميم طون يساريت كل شويه يعجن شي شويه هكذا يدلكها ابري يوقف. صافي سمعوا هانت. De toute façon moi j'ai fait le vitesse 2 باش ياخذ الوقت ديالو تاع التدليك وباش ما يسمي با سور شوفي. فاصون مو لا بات ما لير بيان خاصها دابا غير تدلك مزيان. يا ابري نشوفوا كيفاش غادي نشوفها. يعني فرانشمون تيلعب بها مزيان الروبو. فرانشمون الميكسور تيلعب بها مزيان لا بات يعني اغوش ادوات بلوس دي توربيون مزيانه. اي با نخليوها ابري واحد ابري 3 مينوت ونرجعوا نشوفوا اشنو كاينه. الي تو تالور. الوغ البنات جوست باش ما ننساش قبيله درت 1 لتر دو تياد بالنسبه ل 1 كيلو. الوغ بقى منه ابوبري واحد 300 مليلتر دو. الوغ 1 لتر موان 300 مليلتر ça veut dire 700 millilitres de l'eau. 700 millilitres de l'eau pour 1 kilo de la semoule. C'est pas mal hein. Alors البنات اشنو اللي c'est marqué surchauffer de moteur laisser refroidir. Alors voilà ça veut dire بالنسبه للعجينه تاي يعني غير الفيتاس 2 sur le moteur. Alors pour une pâte comme ça, alors on va laisser refroidir, on va voir après. Alors البنات franchement même pas 5 minutes de malax ديال la pâte. تاي le robot تاي وقف تيدير comme quoi le robot il est surchauffé يعني quand même je le savais hein. مسمى ما نقدو عليه غير حناين نقدو عليه الدليك. حنا ونسوغ الشوف جامي on est toujours en marche hein. parce que là regarde chaque fois je fais play regarde toujours pareil il clignote. alors je crois que je vais faire à la main. je vais finir نكملو على البيديه et ونشوفوا وقتاش à peu près combien de temps باش غادي الموتور يبرد pour une autre préparation mais pas avec le msemena avec autre chose. Allez les filles à tout à l'heure. Alors les filles tu es obligé de passer sur le robot pâtisserie parce que monsieur cuisine elle est toujours chauffée. alors je vais finir ma pâte de semaine dans le robot pâtisserie. Allez on va voir les résultats à tout à l'heure. الوغ لي في دابا ملي خرجت لاباط من لو روبو باتيسري monsieur cuisine robot monsieur cuisine toujours il est surchauffé parce que ça marche pas toujours pas. au moins ça fait moins 10 minutes là c'est toujours surchauffé. bon je laisse tomber. alors on passera à autre chose. alors la pâte elle est bien préparée. là je vais faire le mélange de l'huile avec le beurre. alors je vais faire le beurre اللي رطبه فهمتي تكون رطبه تكون ديجا خرجتها من الفريغو وغادي نديرو الزيت معها
فوالا. وغادي نخلطوا هادشي مزيان باش تجينا بحال الكريم، باش تجينا ساهله باش نطلقوا بها المسمن ديالنا، تجيكم ان كريم. وغادي نخلطها مزيان ونخليها في الجنب حتى نكون الكويرات تاع المسمن ونرجع لكم. الي اتو سويت. دابا تنكون في الكويرات بهذه الطريقه هذه. ابري كاينين بليزيور ديال الطرق، كل واحد وكيفاش لابيتود كيفاش تيديرهم. انا تنديرهم بهذه الطريقه هذه كيجوني ساهلين. من بعد ملي نكمل الكويرات ديالي غادي ندهنهم بشويه من هذيك لا كريم ديال لو بير الى سمول لويل هكذا. فرانشمون الطريقه اللي غادي نقول لكم البنات هي الطريقه هذه اللي تقدروا تخليو فيها هاد الكويرات هادو مده طويله في الفريغو، في الفريجيدير، ماشي في الكونجيلاتور مي في الفريغو. يقدر يبقى حتى اون سيمين. ابري غادي نرجع ونقول لكم التفاصيل كيفاش تندير ليهم. وفرانشمون والله لا سا مارش تري بيان، باسكو انا تنجربها لان ما نقدرش ندير مسمن chaque fois tous les 3 jours، ولكن نقدر نديرهم une fois par semaine وتيبقاو ليا مده طويله. alors la préparation دي بول ديال الكوارع تاع مسمن سي بون هما واجدين. دابا غادي ناخذ غير ان بلاستيك وغادي نغطيهم ونرجعوا. alors وجدت لي تيبيروار باش ندير فيها المسمنات عندنا باش نديرو في الفريغو. شوفوا الطريقه اللي تندير بها فرانشمون غادي بالنسبه سيرتو بالنسبه للسيدات البنات اللي خدامات وما عندهمش الوقت باش يطيبوا كل خطره بريباراسيون ديال المسمن. دابا هاد الطريقه هذه غادي تسهل عليكم بزاف تاع الحوايج سيرتو المسمن وغادي تبقاو فيها الراحه تاعكم. دابا الطريقه هي كنشدو الكويرات ما طلقتهمش، خليتهم بحال هكذا. درت لهم بيان سور درت لهم الزبده تاعتهم والزيت وداكشي بحال هكذا. كنديرها هنا نزيد واحده اخرى، هكذا ونغطيهم بجوجات هكذا بهذه الطريقه هكذا. نغطيهم بجوجات بحال هكذا وتنديرهم هنا في لابواط. نديرهم في لابواط هنا. غادي نديروا واحد جوج اخرينات. يا ابخي البنات من بعد غادي نوريكم لان الطريقه هذه اللي جربتها اليوم جربتها على حساب ميسيو كويزين باش نشوفوا واش يعجن فريمون العجينه بور المسمن. بصراحه ما تيسخن ما ندلكش بزاف. الوغ سيتي اوبليجي باش نكملها في الغوبو باتيسري. ولكن لا بروشين فوا ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الطريقه سون غوبو، بلا غوبو وسهله وتكون فيها العجينه تطلق مزيان بلا دليك بلا حتى شي حاجه، بلا تعب بلا تمره بلا حتى شي حاجه. لا بروشين فوا ان شاء الله غادي نوريها لكم. وديك الساعه انا متاكده الا جربتوها غادي تلقاو فيها الراحه تاعكم. الوغ كيف قلنا كندير وحده في البلاستيك لداخل، كندير وحده اخرى الفوق. ابري كنغطيهم بجوجات. فوالا كنغطيهم بجوجات هكذا باش ما يدخلش لهم البرد. فوالا داكشي اللي بغيت نقول لكم باش ما يدخلش ليها البرد. نعاود ندير جوجات اخرين. فوالا هكذا غندير غير وحده لانها غيبقاو ليا خمسه باش نصوبهم العشيه البوتي. الوغ اون فات كيلو خرج لي 10 تاع الكويرات بهذا الحجم هذا. ما قلتهاش لكم قبيله مي فوالا 1 كيلو تاع السمول خرج لي 10 تاع الكويرات بهذا الحجم هذا، يعني ما كبير ما صغيور، يعني الحجم متوسط. فوالا ابري من بعد هاد الشيء العجينه انا دابا مطلوقه مزيان، يعني غادي نرجع لكم باش نكملوا لو غيست.
صافي درت الكوارات هنايا في التيبروار. غادي نسدهم مزيان، غادي نسدها هكذا باش ما يدخلش ليها البرد، وغادي نديرها في الفريغو حتى لمده تاع اسبوع جوسكا اون سيمين. نقدروا نخرجوا هاد الكوارات ونطلقوهم فوق البلون طرافاي ونطيبوهم وتيكونوا احسن من المسمن اللي تيكون واجد، تيجيو عرفتي تيذوبوا بالفم. جربوها وردوا عليا. يعني انا خدت الكواره هذه ودابا تطلقتها، يعني نطلقها مزيان، ومره تندير ليها ديك لا كريم هذيك اللي صوبتها لي قدامكم صافي. ودابا تنطويها على 4 ديال المرات. هذه الطريقه ديال الام ديالي تتصوب بها المسمن وتيجي روعه رائع، انا تيعجبني بزاف. فوالا تتتنا بحال هكذا صافي، وتنديرها في الجانب باش تطلق وتتبقى راحتها. غادي ندير معكم واحده اخرى. انا تنحاول باش كل نهار ندير شي وصفه اللي تقدر تساعدكم في ايامكم اليوميه وتسهل عليكم الطبخ في الكوزينه. سيرتو حنا بالنسبه لينا حنا نساء، يعني ملي نفيقوا يعني سيرتو السيدات لي فام كي تيكونوا عندهم تيخدموا خدامين ترافايو ان اكستيريور، يعني ما تيكونش عندهم الوقت باش يوجدوا بزاف تاع الشهيوات. وطبيعه الحال مثلا راه كاين في سوق ميديا يا بزاف تاع طرق جداد يعني بالنسبه للكوزينه. الوغ طلقتها مزيان، غادي نطويها حتى هي على 4 مرات هكذا فوالا هكذا، ونتلاقاو ابري بور لا كويسون. الوغ البنات سي بون، جمعت المسمنات درتهم على 4 وخليتهم دابا ترتاحوا. بغيت جوست نوريكم واحد المقله ان بلا ان بوال انديكسيون كنت شريتها من المارشي ديال ماغدي. بصراحه اول مره ما عرفتش كيفاش الطياب ديالها، عرفت نتقاسم معكم. هذا الموديل هذا فرانشمون جو بونس بلي راها شي حاجه مزيانه. خديتها لو بري ديالها 15 اورو باسكو خديتها هي وخديت واحد ان نوت مارميت كورت بلا ما عالياش قصيره، خديتهم بجوجهم ب 30 اورو. واليوم اول جريب او يعني اول ما غادي نستعملها هو بالمسمن، يعني غنستعملو غادي نشوف لا ريزولتا واش فريمون سي مزيانه ولا لا. اوكي الوغ خليكم معايا، غادي نديرها سور لا بلاك باش تسخن، اي ابري غادي نرجعوا باش نكملوا المسمن ديالنا. عليها تو سويت. الوغ البنات انا ديجا درت وحده ديجا تطيب، ها هي غندير معكم وحده اخرى. ندير هاد لاباط، هاد لا كريم هذا تصوت تلقات دابا مزيان ولا مطلوقه يعني مرخوفه بزاف يعني مزيانه، قد ما تلقات قد ما كتكون العجينه مزيان. الوغ غادي نديروها طيب. فرانشمون من المقله من هاد المقله هذه فرانشمون عجبتني لان مزيانه. طيبوها غير من الجناب هذه باش نخلي البلاصه هذه اخرى. جهدت لها شي شويه وغادي نشوفوا النتيجه ابري. ها هي الاولى، المسمنه الاولى طابت فرانشمون هو قاعد مطلوقه فشفشه كيف تنقولوا حنايا، يعني مزيانه. غادي نشوفوا غادي نطيب المسمنات الاخرينات وابخي غادي نرجعوا باش نشوفوا المسمن على فا. الوغ البنات بالصحه والراحه، المسمنات ديالنا ها هما وجدوا فرانشمون طيبين وهشاش هكذا.
باش ما بقى لي ما نقول لكم غير بالصحه والراحه مع البرد ديال اتاي وهاد المسمنات هادو، وان شاء الله نشوفكم على خير في وصفه جديده وتكون سهله. مي باغ كونت بالنسبه لميسيو كويزين ما نقدروش نديرو به المسمن ديالنا. الو البنات تهلاو في ريوسكم ونتلاقاو في اقرب وقت ان شاء الله. علي مع السلامه.